المحاضرة النهاردة يا جماعة إن شاء الله بعنوان حاجة اسمها الكاردياك سايكل، بس حاجة اسمها الكاردياك سايكل اند اي سي جي. نركز مع بعض يا جماعة. ايه الأهداف بتاعت المحاضرة؟ أول حاجة enumerate causes of heart sound. ثاني حاجة discuss types of heart sound. correlate او interrelate، يعني نقول ايه علاقة الهارت ساوند بالكاردياك سايكل. رقم 4 mention phases of cardiac cycle. اخيرا describe the normal sequence of events that occur in cardiac cycle. نركز مع بعض يا جماعة. حد يقدر يديني definition كده اللي يعني ايه كلمة cardiac cycle؟ ها يعني ايه cardiac cycle؟ ها كلمة cycle يعني في سايكليك تشينج صح ولا لا؟ كاردياك يعني ريليتد للهارت. يبقى اما اقول لك يعني ايه كاردياك سايكل، عباره عن سايكليك تشينج اوكيرنج ان ذا ايه؟ ان ذا هارت. بصوا يا جماعه، انا هشرح المحاضره بترتيب مختلف عن المكتوب، بس في الاخر هتلاقي كله سياق. يعني انا بادئ بالهارت ساوند كديفينيشن لهارت ساوند والكوزز والتايبس والكلام ده، وبعد كده الكاردياك سايكل. علشان تتفهم الحكايه هبدا افضل كفرق بالكاردياك سايكل، لكن وانت بتذاكر النظري الافضل تبدا بالهارت ساوند. فاهمين يا جماعه؟ في فرق بين المحاضره لما تتشرح وانها تتذاكر. الاسهل لك انك تفهمها الاول، افهم يعني ايه كاردياك سايكل. الاسهل لك وانت بتذاكر بقى بعد ما فهمتها ابدا بالهارت ساوند. واضح الكلام؟ انت هتفهم الكلام ده لما تبداوا تذاكروها. اما اقول لك الكاردياك سايكل لسه عارفين كديفينيشن. كاردياك سايكل ركزوا الان زي ما بقول الكلام بتاع سنه ثانيه في الكارديو فاسكولار غيرك دلوقتي وانت في سنه ثالثه وعارف الكلام كله. هنركز على سيرتن بوينت. واضح الكلام؟ فالكاردياك سايكل زي ما اتفقنا تشينجز اوكيرنج ان ذا هارت ديورنج ايه؟ اتش بي او اتش سايكل. طيب يبقى اول حاجه تهمني الديفينيشن، ثاني حاجه تهمني الديوريشن. حد يقدر يقول لي الديوريشن اوف كاردياك سايكل قد ايه؟ 6 ساعات. وان سايكل 6 ساعات يا ظالم. كام 6 من 10 قصدك؟ كام؟ انا جبت 9 سكند. كلام جميل. فاصلة يعني 8 من 10 سكند. ايه رايكم يا جماعه؟ ها ركزوا في النقطه دي، مهمه جدا يا جماعه، مهمه جدا. وشوفوا فكره السؤال اسئله ازاي كام كيو، لانها ممكن تبقى خادعه. اما اقول لك الديوريشن اوف ذا كاردياك سايكل ما هيش حاجه فيكس، ده according to the heart rate. انت بتقول يا نورمالي 8 من 10، بس لما يكون الهارت ريت 75 بيت بير مينت. احسبها معايا ازاي تبقى 8 من 10 سكند. ركزوا في النقطه دي لانها خادعه. يقول لك ايه، واتكررت في اسئله قبل كده، يقول لك الهارت اذا كان الهارت ريت، وجايبها لكم كسؤال، اذا كان الهارت ريت 60 بيت بير مينت فالكاردياك سايكل ديوريشن كام؟ انت زي الشاطر حافظ في دماغك انها كانت مكتوبه 8 من 10، ما ربطتهاش بانها في الوقت ده كان الهارت ريت 75. واضح الكلام؟ فنفهمها مع بعض يا جماعه. اذا كان الهارت ريت 75 بيت بير مينت، طب المينت فيه كام ثانيه؟ 60 ثانيه صح؟ يعني كل 60 ثانيه فيها 75 بيت. طب البيت الواحده الديوريشن بتاعتها كام؟ يبقى اضرب 60 في 1 على 75 تحسبها تديك 8 من 10 سكند. طب السؤال اللي جه قبل كده زي ما بقول لك الهارت ريت 60 بيت بير مينت، احسب لي الديوريشن تبقى كام؟ 60 بيت في 60 ثانيه، يبقى ال1 بيت الديوريشن بتاعتها كام؟ يبقى 60 في 1 على 60 يبقى بتساوي كام؟ 1 سكند. فهمناها ازاي يا جماعه؟ يبقى لما يجي يقول لك ديوريشن اوف كاردياك سايكل لازم نحددها لك. ديوريشن نورمال ديوريشن اوف كاردياك سايكل لما يكون الهارت ريت 75 بيت بير مينت 8 من 10، وده اللي احنا ماشيين عليه. الريت اللي مكتوبه كلها زي ما اشوف او الديوريشن دي كلها انا دلوقتي قلت ده نورمال هارت ريت الرينج بتاعه 60 ل 90 متوسط 75. فلما يكون النورمال هارت ريت 75 بيت بير مينت هيبقى الديوريشن 8 من 10.
يبقى السيستول قد ايه؟ الفنتريكولار سيستول 3 من 10 والدايستول 5 من 10. فاهمين؟ ده امتى؟ لما الهارت ريت 75 بيت بير مينيت. لانه ممكن يضحك عليك ويقوم قايلها لك ايه؟ اذا كان الهارت ريت 60 بيت بير مينيت ويجيب لك اختيارات من ضمنها 8 من 10. يبقى في 1 ولا 8 من 10 ولا 2 من 10 ولا 5 من 10 ولا 3 من 10. واضح؟ انت حافظ 8 من 10، انت كاتب 8 من 10 على طول. يبقى غلط. الصح ايه؟ 1. اذا تغير الهارت ريت بيتغير الديوريشن اوف ذا سايكل. قول ماشي. نعم، يأثر على مين اكتر؟ انت ايه رايك؟ ايه رايكم يا جماعه؟ لو زاد قوي الهارت ريت او لو قل الهارت ريت يأثر اكتر على السيستول يا ظلمه ولا الدايستول؟ دايستول. وبالتالي كنا بنقول دايما ايه؟ بصوا يا جماعه، بقول لك دلوقتي ايه الحاجات اللي بتأثر في الدايستوليك بلاد بريشر وايه الحاجات اللي بتأثر في السيستوليك بلاد بريشر. الدايستوليك بلاد بريشر مش ده الصايم اللي بيحصل فيه سيلينج للهارت، صح ولا لا؟ فانا دلوقتي لما يزيد الهارت ريت هيحصل شورتنج للكاردياك سايكل ولا لا؟ فهتأثر على الحاجه الكبيره. مين الحاجه الكبيره اللي هي الديوريشن بتاعتها اطول؟ الدايستول اللي انا محتاجها علشان املى، صح ولا لا؟ فبالتالي لو زاد الهارت ريت هيأثر مني على الدايستوليك بلاد بريشر. الامور واضحه يا جماعه؟ ها؟ ركزوا في نقط بسيطه كده بتتسال. طب كلام كويس. عرفنا الديفينيشن وعرفنا الديوريشن. حد يقدر يقول لي الفيسز اوف كاردياك سايكل؟ ها؟ ايه هي النورمال؟ نعم. تاني كده. السيستول ماله؟ يا ظالم البلاد بريشر عباره عن ايه؟ الارتيريال بلاد بريشر ان جنرال بيساوي كاردياك اوتبوت في التوتال بريشر ريزيستنس. لا، البلاد بريشر ان جنرال خلاص. الارتيريال بلاد بريشر ما هي بص كلمه سيستول ايه؟ ما سيستول بلاد بريشر، سيستوليك بلاد بريشر، دايستول بلاد بريشر. البلاد بريشر ان جنرال كقانون كاردياك اوتبوت اللي هو الهارت ريت في ستروك فوليوم. انت هتقول لي بقى ركز معايا كلامك بقى، مش السؤال مش ده سيستول ولا دايستول، لا السؤال بقى تقول لي ايه؟ المفروض في علاقه طرديه ما بين البلاد بريشر والهارت ريت. يعني لو زاد الهارت ريت ده الكلام ده هيسال لكم يا اما كنت بقيت الليرنينج يا محاضره البلاد بريشر، كنا ما نضيعش وقت اقولها بسرعه. المنطق ان علاقه طرديه ده ويزين نورمال ليميت، يعني ليميت صغير قوي لو حصل مايلد او مودريت انكريس ان هارت ريت هيزود لحد ما تقدر مش حاجه بسيطه جدا وكومبنسيشن يرجع للنورمال تاني. لكن احنا بنتكلم على ايه؟ لو ماركت انكريس ان هارت ريت او ماركت ديكريس ان هارت ريت هيقلل الكاردياك اوتبوت ويقلل مين؟ الارتيريال بلاد. لو ماركت انكريس ان هارت ريت مش هيبقى في وقت للدايستول ان يحصل فنتريكولار فيلينج، صح الكلام؟ ما وصلتش؟ البلاد بريشر عشان قراءه في البلاد بريشر. لما اجي اقول لك ايه البلاد بريشر بتاعك كام؟ تقول لي السيستوليك بلاد بريشر بيساوي والدايستوليك بلاد بريشر بيساوي. لكن مش قانون ان البلاد بريشر بيساوي السيستوليك بلاد بريشر. ده عباره عن ايه؟ ده قلت لك انت قيمه. الكارد كود اذا زادت او اختلفت باختلاف الهارت ريت تغير السيستول اللي هي صح. ما هو كلام بص، هو ده السؤال اللي بقوله لك دلوقتي. في حاجه اسمها بس احنا دلوقتي هنضيع المحاضره في البلاد بريشر، هقولها لك كملحوظه عشان تفتكرها بس. بص يا جماعه، في حاجه اسمها فاكتورز افكتنج السيستوليك بلاد بريشر وفاكتورز افكتنج الدايستوليك بلاد بريشر. السيستوليك بلاد بريشر ده مين؟ الستروك فوليوم وكاردياك اوتبوت. واضح الكلام؟ لو زاد الستروك فوليوم وزاد الكاردياك اوتبوت هيزيد الايه؟ وزاد الكونتاكتيف ضغط هيزيد السيستوليك بلاد بريشر. واضح الكلام؟ لكن الدايستوليك بلاد بريشر بيتاثر مينلي بايه؟ بالتوتال بريشر ريزيستنس مينلي، بالفيسكوستي اوف ذا بلاد، بالالاستيستي اوف ذا فيسل، بالهارت ريت. الامور واضحه ولا صعبه؟ بس نخلي النقطه دي في ميعادها ان شاء الله في البلاد بريشر. طيب خلينا في الاهم دلوقتي. بصوا يا جماعه، الفيسز اوف كاردياك سايكل مش هنقعد نعمل لها انيميليشن، لكن افهمها بقى، نفهمها خطوه خطوه يا جماعه. ادي الهارت اهو. الهارت بيتكون من ايه؟ فور تشامبر، 2 اتريا و2 فنتريكل، لكن بيتكونوا من 2 سنسيتيا. عارفين يعني السنسيتيا يعني ايه؟ 2 سيلز،
2 اتريا act as one syncytium صح؟ و2 ventricles act as another syncytium. اي سايكل يا جماعه يهمني جدا الايفنت اوف كيرنج ان اتش فيس اوف ذا كاردياك سايكل. ايه التغيرات وايه الحاجات اللي بتحصل؟ ايه النقط اللي ركز فيها؟ ركزوا الان لو فهمت مش محتاجه حفظ. ما فهمتهاش هتحفظ وتبقى اغلب حاجه في الدنيا. افهمها عشان تبقى الامور بسيطه. في نقط معينه لازم اتكلم عليها. هنبداها بايه؟ باول فيس عندي. انا بتكلم في سايكل يعني في سايكل كيتشن اكني ماشي في دايره كده. لما ابدا باي نقطه هنتهي بنفس النقطه ولا لا؟ هنتهي بنفس النقطه. فانا هبدا باي نقطه بس احنا كايه؟ اغلب الكتب ماشيه كستاندرد ابدا بحاجه اسمها الاتريال سيستول، لكن لو بدات باي فيس ثانيه مفيش مشكله. خلاص؟ بس ككلام يبقى كلام ستاندرد. هنبدا بالاتريال سيستول. في الاتريال سيستول من اسمه يا جماعه يعني في اتريال كونتراكشن صح ولا لا؟ يبقى اول حاجه نقطه اتكلم عليها الاتريال. هتكلم على السايز والبريشر. ركزوا يا جماعه اي مرحله من المراحل يبقى انا هشوف النقط اللي اتكلم عليها. اما يحصل كونتراكشن الاتريال سايز يزيد ولا يقل؟ يقل صح ولا لا؟ لان انهي نوع من الكونتراكشن؟ ايزو تونيك كونتراكشن. ايزو مش احنا عارفين يا جماعه الكونتراكشن تو تايب ايزوتونيك وايزومتريك. ايزوتونيك يعني التنشن ثابت لكن بيحصل شورتنج صح؟ ايزومتريك يعني اللينث ثابت لكن ايه؟ التنشن بيزيد. طيب يبقى اول نقطه السايز هيقل. طب البريشر انت دلوقتي لما تعمل كونتراكشن في الايه؟ في الاتريال يزيد الاتريال بريشر ولا ما يزيدش؟ يزيد الاتريال بريشر. طيب ثاني حاجه سمعنا عن حاجه اسمها الجاجولار فينس بالس. في سيرتن ويز في الجاجولار فينس بالس كانت في حاجه اسمها اي سي في كل دول بوزيتيف ويز وفي حاجه اسمها اكس واكس داش واي. ده بيقولوا عليها الجاجولار فينس بالس كده. تغيرات بتحصل في الرايت اتريوم يا جماعه بتعكس فين؟ في الجاجولار فين. ليه؟ لان مفيش بينهم ايه؟ صمامات. مش انا عندي في حاجه اسمها سوبيريور فينا كيفا؟ هل ما بين السوبيريور فينا كيفا وما بين الرايت اتريوم هل في اي فالف؟ لا. وبالتالي البريشر اللي في الرايت اتريوم هيروح لمين؟ للسوبيريور فينا كيفا. السوبيريور فينا كيفا من ضمن التريبيوترز انترنال جاجولار فين. صح ولا لا؟ وبالذات الرايت بنعمل ريكوردنج في الرايت لانه اللاين مع السوبيريور فينا كيفا فيبقى نفس البريشر. بنرسم الويفز الناشئه عن اختلاف البريشر في الرايت اتريوم فبتديني الرسمه دي 3 بوزيتيف ويف و3 نيجاتيف ويف او 3 نيجاتيف ديستانس. اثناء الاتريال كونتراكشن هيزيد الاتريال بريشر ولا هيقل؟ يزيد فيعمل لي ويف اسمها الاي ويف عشان ما انساهاش ايه؟ اتريال كونتراكشن. ايه؟ اتريال كونتراكشن. يبقى اثناء اول مرحله عندي اللي هي الاتريال سيستول هلاقي فيه ايه؟ ويف في الجاجولار فينس بالس. في اي مشكله لحد دلوقتي؟ اتكلمنا عن الاتريال سواء سايز او بريشر. طب بالنسبه للفنتركل ايه رايكم؟ في الاتريال كونتراكشن مش هينزل بلاد من خلال الصمامات اللي هنا اللي اسمها ايه؟ اي في فالف. يبقى لازم الصمامات الاول دي تكون مقفوله ولا مفتوحه؟ يبقى عشان الكلام يبقى واصل بعضه كلام سهل اقوم اتكلم على الفالف. الستيت اوف ذا فالف مهمه جدا. الفالفز اللي عندي نوعين. في حاجه اسمها الاي في فالفز وحاجه اسمها السيميليونر فالفز. الاي في فالفز اللي هم مين؟ ترايكاسبس ومايترا. دول اللي ما بين مين؟ الاتريا والفنتريكل فيسموهم الاتريو فنتريكولار فالفز. السيميليونر فالفز اللي هم البلمونري والاورتيك. واضح الكلام؟ اثناء الاتريال سيستول او الاتريال كونتراكشن هلاقي الاي في فالفز اوبن صح ولا لا؟ والسيميليونر فالفز كلوز. واضح الكلام؟ طيب انت دلوقتي عملت كونتراكشن في الاتريوم ونزلت بلاد هنا في الفنتريكل. تتوقع ان الفوليوم بتاع الفنتريكل يزيد ولا يقل ولا زي ما هو؟ يزيد. انيشيالي انكريز وبعد كده نتيجه خاصيه متاصله اسمها ريسبتيف ريلاكسيشن هيرجع للنور لكن انيشيالي هينكريز. طب البريشر ايه رايكم؟
لا لسه مفيش كونتراكشن اثناء الاتريال. ينفع يا جماعه الاتريا والفنتريكل الكونتراكت سيملتينيوسلي؟ صح الكلام؟ طيب البريشر سلايتلي انكريز زي ريتيرن تو نورم، بس الانكريز ايه؟ ده حاجات بسيطه جدا. انتوا عارفين اثناء الدايستول الفنتريكولار بريشر بيوصل لكام؟ يا ظالم اثناء الدايستول بيوصل صفر اثناء الدايستول. فلما يزيد ده يزيد كام؟ 2 ل 4 ملم ميركوري بس. واضح الكلام؟ زياده بسيطه جدا ويرجع ثاني للنورمال، لانه بيعمل حاجه اسمها اكوموديشن، بيتعود على الزياده دي زي بالظبط الزيت. في خاصيه فيه انه بيعمل ادابتيشن او اكوموديشن للسايز للايه؟ لشويه الدم اللي نزلوا له. كلام كويس. يبقى اتكلمنا عن الاتريا سواء الاتريال سايز وبريشر، اتكلمنا عن الفالفس، اتكلمنا عن الفنتركل سواء بريشر. ركزوا يا جماعه عشان كل مرحله من واحده هنقوم نتكلم عن النقط دي. لو فهمتها مش محتاجه حفظ، لو اتفهمت كده وشفت تسلسل الاحداث مش محتاجه حفظ. ما فهمتهاش هتبقى ارخم حاجه في الدنيا لانها كلها نقط هتقول عايزه تحفظ. صح ولا لا؟ طب كلام كويس. اتكلمنا الفوليوم والبريشر. النقطه اللي بعد كده الاورطه، اورتيك بريشر. تتوقع في المرحله ديت الاورتيك بريشر يزيد ولا يقل؟ ديكريز، لان احنا في مرحله دايستول والدم قاعد يهرب للبريتري، ده مقفول يعني مفيش دم بيدخل له، وفي نفس الوقت الدم قاعد ينتقل منه للبريفري، فهيقل الايه؟ الاورتيك بريشر. طيب ايه رايكم بالنسبه للاي تي جي؟ الاي تي جي هنا مش قاعده احنا عارفينها او نسمع عنها ان الالكتريكال اكتيفيتي بتسبق الميكانيكال اكتيفيتي ولا العكس؟ يعني بمعنى لو واحد جاي بره دلوقتي خلاص واحنا قاعدين، ينفع دلوقتي واحنا شغالين اقول له ادخل يا فلان ولا لازم يخبط الاول؟ لازم يخبط. يعني بمعنى اخر ان الميكانيكال ريسبونس بيحصل بعد الالكتريكال ريسبونس ب 2% سكند. فبالتالي الاتريال سيستول از بريسيدد يعني يسبق بالبي ويف، لان البي ويف بتمثل اتريال ديبولاريزيشن. واضح الكلام ولا صعب يا جماعه؟ كلام كويس. المره الجايه ان شاء الله اذا كان لنا عمر عندنا الاي تي جي والكورونا انفكشن خلاص، والكورونا سيركوليشن خلاص. المهم بعد كده حاجه غايه في الاهميه اللي هي ايه؟ هدخل بقى الايه؟ الهارت ساوند بالايه؟ بالكاردياك سايكل. مع عنوان المحاضره ده ايه؟ كاردياك سايكل اند هارت ساوند ان جنرال عشان يبقى الكلام سهل. الهارت ساوند حد يقدر يديني ديفينيشن لهارت ساوند؟ يعني ايه كلمه هارت ساوند؟ sound occurring in the heart او sound occurring due to certain changes in the heart. صح ولا لا؟ او sound related to the heart. كل دي اي واحد من دول ممكن يبقى definition. في تغير او حاجه معينه حصلت في الايه؟ في الهارت طلعت صوت فخلتني ايه؟ قلت ده هارت ساوند. طب ان جنرال حد يقدر يقول لي ايه الكومن كوزز اوف هارت ساوند؟ الصمام ماله؟ ايوه، يبقى الفالف كلوزر. هل الفالف اوبننج يعمل صوت؟ لا. ده انت لو سليم الطبيعي ان ما يبقاش له صوت، لكن لما اجي اقفل الباب كده عمل صوت ولا ما عملش؟ كلام جميل. ايه تاني؟ كويس قوي. تاني حاجه راكنج اوف بلاد. يعني ايه؟ انت دلوقتي عندك الحنفيه اهي، والحنفيه هتنزل ميه. لو الوعاء ده فيه ميه تنزل عم تعمل صوت ولا ما تعملش؟ تعمل صوت. صح ولا لا؟ كلام جميل. راكنج اوف بلاد. ثالث حاجه في فايبريشن. فين؟ في ايه بالظبط؟ في الاستيك اليمنت. صح، يعني زي ما انت تكون شادد استك كده، ماسك استك وشاده، مجرد تحركه كده تحس بزنه او تسمع صوت ولا لا. فانت عندك الايه؟ سواء فايبريشن في اتريال وول او فنتريكولار وول او ارتيريال وول، اي واحد من دول ممكن يعمل لك صوت. صح؟ يبقى هنا هو فايبريشن سواء بقى في اتريال وول او فنتريكولار وول او اورتيك او ارتيريال، يبقى كلام مطلق ارتيريال وول. في حاجه كمان ممكن تعمل صوت. انا بتكلم في هارت ساوند ان جنرال، ما قلتلكش نورمال هارت ساوند. ايه تاني ممكن يعمل صوت حتى لو اب نورمال؟ السينوز او ايه؟
يعني بمعنى اخر انتوا بتقولوا كلام له مسمى ثاني بقى من الناحيه الفسيولوجيه، ان في حاجه اسمها تيربلنت فلو. والنورمال فلو بيبقى عامل ازاي يا جماعه؟ يبقى تيربلنت فلو كده بدخل الاثنين من بعض بدل ما ايه، بدل معمل فاصل. يعني انا دلوقتي دخلت لك التو ايتمز مع بعض، الهارت ساوند والكاردياك سايكل. يعني ايه تيربلنت فلو؟ هو النورمال بلاد فلو ده اوبجكتيف يا جماعه، يقول لك ايه النورمال بلاد فلو والتيربلنت فلو، ايه الفرق بين الاثنين؟ هو النورمال بلاد فلو بيبقى بالشكل ده يا جماعه، ادي فيسل اهو والدم ماشي اللاير او بيقولوا عليها اللاميلي، فبالتالي الدم وهو ماشي بيبقى سايلنت يعني ملوش صوت. واضح الكلام؟ لكن افرض الفيسل ده بقى وهو ماشي كده حصل ناروينج هنا او حصل دايلاتيشن هنا، يحصل حاجه اسمها توربلنت بلاد فلو، او يقولوا يحصل حاجه اسمها ايدي كارنت. ايدي كارنت زي ما زميلكم قال تيار دوامي، دوامات. اكنك عارفين يا جماعه الايه، لو في ميه قدامك كده بحر ولا ترعه ولا نهر ولا حاجه وقمت جايب حاجه طوبه زائلها فيه، مش هتلاقيها تعمل لك الشكل ده كده؟ عشان طوبه حجر خلاص هتعمل لك الشكل ده، دوامات. واضح الكلام؟ فانت دلوقتي لو جزء نورمال وبعد كده كونستريكتد هيحصل سيربت فلو هنا. طب كان نورمال ودايليتد سيربت فلو، مش فكرنا بحاجه انتوا خدتها في كلمه الكلمه مرمر. ما هو مرمر هنقوله بس اسمه مش اسمه مرمر. انت شكلك مرمر، فكر في مرمر يا جماعه. مرمر يعني ايه؟ مرمر يعني لغط في القلب، لكن مش قصدي كده. انا بقول لك خدتها في كلينيكال ستيج، خدت المرمر في كلينيكال ستيج. انت خدت الهارت ساوند، نورمال ساوند، هاو تو اسكالتيت، وكلمتين نظر عن المرمر. لكن هل سمعت مرمر؟ انت هتسمعه ان شاء الله كابلايد بعدين ان شاء الله. سمعتوه هنا؟ طب نعمه من عند ربنا يبارك لكم. سمعتوا المرمر وجاء في الامتحان؟ طب كويس. وسمعتوا يعني سمعتوا المرمر كويس؟ طب كويس. المهم ركزوا معايا، كان في حاجه سهله نورمال، بس ركزوا معايا بس يا جماعه. الحاجه نورمال خدتوها في كلينيكال سكيل، البلاد بريشر ميجرمنت. بصوا يا جماعه، هي فكره البلاد بريشر ميجرمنت ايه؟ وانا لو جبت الجهاز الضغط وجبت السماعه قبل ما احط جهاز ضغط ولا حاجه ولا سيد مانومتر ولا غيره، جبت السماعه حطيتها على ارض، تسمع صوت؟ ما بسمعش صوت. امال انا بسمع ازاي؟ الفكره ان انا بعمل ايه؟ اوبستراكشن، انا بغير في الدايمتر بتاع الارض فيحصل سيرفيس فلو فيطلع صوت، فده اللي انا بسمعه. بدليل ان انا لو قعدت اقلل في البريشر الفيسل وول هيرجع للوضع الطبيعي بتاعه، فبالتالي ما عادش فيه ايه؟ سيرفيس فلو، فبالتالي مش هيبقى في صوت، فيبقى ده صوت. اتفهموا في النقطه دي يا جماعه؟ يبقى دي كل دي اسباب لهارت ساوند سواء نورمال او اب نورمال. فما اجي اقول لك دلوقتي حصل ايه؟ اتريال كونتراكشن، هيحصل راشنج للبلاد في اتجاه الفنتركل ولا لا؟ يعمل صوت ولا ما يعملش؟ يعمل صوت، بيعمل الفورث هارت ساوند. طب ايه الحاجه الغريبه دي؟ يعني دي اول مرحله بتكلم فيها وابقى فورث هارت ساوند. ما انا قلت لك انا بتكلم في دايره. تخيلوا ان الاتريال يا جماعه، الاتريال سيستول ده عباره عن ايه؟ ذا ليت اور ذا لاست فيس اوف فنتريكولار دايستول. واضح الكلام يا جماعه؟ الفنتريكولار سايكل بنقسمها لحاجتين، حاجه اسمها فنتريكولار سيستول وحاجه اسمها فنتريكولار دايستول. اخر مرحله في الدايستول، مش هقول مسمات كلها عشان ناخدها واحده واحده عشان ما تتوهوش. اخر مرحله في الفنتريكولار دايستول هي مين؟ هي الاتريال سيستول. يبقى الاتريال سيستول ده ليت بيتزامن مع الليت فنتريكولار دايستول، يتزامن معاه. واضح الكلام؟ طيب في اي مشكله في الاحداث اللي بتحصل في هذه المرحله؟ نعم. الفورث هارت ساوند يحصل نتيجه ايه؟ انا عملت كونتراكشن فيحصل ايه؟ حاجتين، يحصل فايبريشن في الوول بتاع الاتريوم وفي نفس الوقت يحصل راشنج للبلاد. سواء الاثنين، لا الاثنين بيدوا نفس الصوت، صوت واحد بس يبقى ضعيف جدا. لا بس في نقطه، في مين كونستيتيوانت. المين كونستيتيوانت ايه؟ ان زي ما نتكلم حاله الرابيد فيلنج فيت كميه كبيره من البلاد هتنزل مره واحده فتديك صوت اعلى. في تو كومبوننت، المكون الاساسي الاكبر
الكونتراكشن، لكن بيشارك معاه بس بنسبه قليله ان الدم ينزل في نفس الوقت. انت دلوقتي حصل الكونتراكشن، مش حصل فايبريشن في الاتريال وول، لكن في نفس الوقت في شويه دم نزلوا ولا ما نزلوش؟ نزول الدم ده حتى لو شويه صغيرين عمل صوت ولا لا؟ بس ضعيف جدا لانهم شويه صغيرين، وضعيف برضك لان الاتريال كونتراكشن ضعيف، لان الاتريال مين فانكشن مش اكت از ابام. هل الاتريال اكت از ابام ده مين فانكشن؟ لا، ده اكت از بلاد ريزرفوار. صح ولا لا؟ طيب المهم، في اي مشكله في النقطه دي يا جماعه؟ يبقى اي ايفنت اي سايكل هتكلم على الايفنت دي، هتكلم على الاتريال سواء سايز او بريشر، هتكلم على الفالف سواء سيميليونر او اي في فالف، هتكلم على الفنتريكولار سواء فوليوم او بريشر، الاورتيك بريشر، اي سي جي، الهارت ساوند. في اي مشكله في الكلام ده؟ كلام كويس. ندخل على المرحله الثانيه. الدم خلاص نزل هنا وكانت دي اخر مرحله في الدايستول. بعد الدايستول هنبدا سايكل جديده في السيستول، صح ولا لا؟ هتقوم قافله مين؟ الاي في فالف. الاي في فالف هيقفلوا، ودول اصلا كانوا قافلين، فبقت كلوزد تشامبر ولا لا؟ يحصل كونتراكشن اسمه ايزو متريك او ايزو فوليومتريك، الاثنين صح. ايزومتريك او ايزو فوليومتريك كونتراكشن، يعني معناها ان الفنتركلز هتكونتراكت ايزومتريكالي. يعني هل هيحصل فيها شورتنج؟ لا، لكن هيزيد التنشن ولا لا؟ طبعا. البريشر كان صفر هنا وهنا، والدايستول في الاورطه كام؟ 80. تخيل البريشر في الليفت فنتركل صفر اثناء الدايستول و80 في الاورطه، ينفع الدم يطلع من الفنتركل للاورطه؟ يبقى انا محتاج مرحله ترفع لي البريشر. المرحله ديت اللي هي الايزو فوليومتريك او الايزومتريك كونتراكشن، هترفع لك البريشر تقريبا لحد 90. واضح الكلام؟ طيب تعدى بقى زاد عن ال 80 ولا ما زادش؟ ركزوا على السي ام كيو. النقطه اللي فاتت دي ممكن نتسال في المرحله زي ديت ايه؟ في الاتريال سيستول ممكن اسالك يقول لك ايه؟ يقول لك at the end of atrial systole، او بمعنى اخر at the start، ممكن كده او كده، at the start of isometric contraction which valves are closed. لا which closed في الفتره كده، يعني بتقفل في هنا من at the start بتقفل. هل دي at the start بتقفل ولا هي قافله اصلا؟ صح. يبقى الاي في فالف كلوز ات ذا ستارت اوف ايزومتريك كونتراكشن. واضحه النقطه دي يا جماعه؟ يعني عند الايزومتريك كونتراكشن الفالفز اللي بتقفل دي. كلام جميل. طيب هيزيد، خلي بالكم زاد البريشر. طب القصب ده اما يزيد البريشر، القصب ده يطلع لفوق شويه ولا لا؟ لان هنا البريشر قليل، صح ولا لا؟ كلام كويس. طيب افنان الايه؟ القصب دي تعمل صوت ولا ما تعملش؟ تعمل صوت، صح؟ طيب في نهايه المرحله دي والبدايه اللي بعدها البريشر هنا بدا يتعدى دي، يفتح الصمام اللي هنا ولا ما يفتحش؟ يفتح، صح؟ يبقى انا كل اللي انا قلته ده اجمعه في نفس البارامتر. هقول الاتريا حصل فيها ايه؟ الاتريال سايز ايه رايكم؟ او الاتريال فوليوم يزيد ولا يقل؟ يقل. ليه؟ لان القصب طلعت لفوق فقللت الايه؟ السايز. طب الاتريال بريشر يزيد ويعمل لي ويف اسمها سي ويف، نتيجه حاجه اسمها القصب اليفيشن. عارفين يعني ايه كلمه قصب؟ الباب بتاع الايه او الظرف بتاع، عارفين ضرفه يعني ايه؟ الباب ده بتاع الصمام، يعني الصمام كده الترايكاسبيد مثلا تلاقيه له 3 قصب مثلا، الميترال له 2، خلاص؟ فهيقوم رافعه لفوق فيعمل لك حاجه اسمها بتبدا بالسي كاب اليفيشن، هيزيد البريشر. ممكن يقول لك السي ويف كوينسايد ويز، بتتزامن مع انهي مرحله من الكاردياك سايكل؟ ايزومتريك كونتراكشن فيه. واضح الكلام؟ يبقى السي ويف ان جاجولار فينس بالس اوكيرز في انهي مرحله؟ في الايزومتريك كونتراكشن فيه. طيب يبقى هنا اتكلمنا عن الويف اللي في الجاجولار فينس بالس قلناها السي ويف. الكلام ماشي متسلسل ولا صعب؟ طب الفالف ايه رايكم؟
all valves are closed. ممكن اسئله ام كيو. The following phase of the cardiac cycle all valves are closed. ويجيب لك كذا واحده، مين فيهم؟ ايزوميتريك كونتراكشن وايزوميتريك ريلاكسيشن زي ما هنقول. في التو فيسز اوف ذا كاردياك سايكل هنلاقي all cardiac valves are ايه؟ closed. The following phase of the cardiac cycle shows all the cardiac valves are open. انهي واحده فيهم؟ nothing. مفيش مرحله هلاقي كل الفالفز اوبن. ينفع؟ ما ينفعش، صح؟ كلام كويس. طيب ثالث حاجه الفنتريكل. الفنتريكولار فوليوم. نعم. في امتى؟ في نهايه المرحله اللي بعدها، مش بيفتح في دي. في الاورطه مش هيفتح في دي، في الايزومتريك هيفتح في بدايه المرحله اللي بعد دي على طول. صح؟ بصوا يا جماعه، الفنتريكل بقى ركزوا معايا. الفنتريكولار فوليوم يزيد ولا يقل؟ شاطر. ثابت يا ضابط. ايزو فوليومتريك ايزومتريك كونتراكشن يعني نوت تشينج اللينث. نعم؟ ده دلوقتي فهمنا احنا في المرحله دي. في مرحله بصوا يا جماعه انا قفلت الايه؟ الفوركاست بقى كلوزد تشامبر، حصل ايزومتريك كونتراكشن اقولوا عليه ايزو فوليومتريك كونتراكشن، فاثناء ديت مش هيزيد الفوليوم، صح؟ هيزيد البريشر. تخيلوا الليفت فنتركل هيزيد من صفر ممكن يوصل ل 90. ها؟ صح؟ لا مع الكونتراكشن مش هيقل البريشر لانه ايزومتريك، يعني اللينس ثابت، يعني السايز ثابت، يعني الفوليوم ثابت، صح؟ طيب رابع حاجه الهارت ساوند اللي بيحصل هنا ايه؟ بيحصل هارت ساوند اصلا ولا ما بيحصلش؟ ها؟ يحصل ولا ما يحصلش؟ يحصل هارت ساوند نتيجه كلوجر يا ظالم. الفيرست بتبدا بالكلوجر اوف اي دي فالف، صح ولا لا؟ ها؟ كلوجر اوف اي دي فالف. واضحه ولا صعبه؟ فالكلوجر اوف اي دي فالف بيعمل لي انهي ساوند؟ يا ظالم فيرست. اقولها لك بطريقه سهله عشان ما تنساهاش. بصوا يا جماعه، في اثناء الايزومتريك كونتراكشن فيز يحصل كلوجر للاي في فالف يعمل لي الفيرست هارت ساوند. اثناء الايزومتريك ريلاكسيشن فيز هيحصل كلوجر للسيميليونر فالف يعمل لي السكند هارت ساوند. طب افتكرها ازاي عشان ما اغلطش؟ وانتهت السنه اللي فاتت اي في فالف، مش الاي اول حرف في اللغه الانجليزيه، صح؟ يبقى فيرست هارت ساوند. سيميليونر فالف تبدا باس يبقى سكند هارت ساوند. واضح الكلام؟ يبقى الفيرست هارت ساوند اوكيرز كذا يا جماعه عشان اسئله ام كيو. الفيرست هارت ساوند اوكيرز ديورنج اني فيس؟ ايزومتريك كونتراكشن وبتحصل نتيجه كلوجر للاي في فالف. السكند هارت ساوند اوكيرز ديورنج ايزومتريك ريلاكسيشن فيس نتيجه كلوجر اوف سيميليونر فالف. واضح الكلام؟ من اهم المراحل اللي ممكن اسالها على فكره شرط ايه؟ الايزومتريك كونتراكشن ايزومتريك ريلاكسيشن. وممكن يقول لك قارن بالاثنين لانهم الاثنين فيهم تشابهات كتير ومليانين ومهمين. واضح الكلام؟ يبقى هيحصل انهي ساوند؟ فيرست هارت ساوند. وعشان نبقى دقيقين بيحصل حاجه اسمها الفالفيولار كومبوننت اوف ذا فيرست هارت ساوند. لان الفيرست هارت ساوند له تو كومبوننت، كومبوننت نتيجه الكلوجر للفالف وكومبوننت ثاني نتيجه راشنج اوف بلاد فروم فنتركل انتو ارتر، نتيجه فايبريشن للارتر سواء اورطه او بالمونر. ده هنتكلم في الفيس اللي بعد دي. يبقى اما اجي اقول لك دلوقتي the early component or valvular component of the first heart sound occurs during the isometric ايه؟ contraction phase. الامور واضحه ولا صعبه يا جماعه؟ في اي مشكله؟ طيب كانت بقى في النقطه اللي جايه ديت جت لي زمايلكم السؤال ده ماكسيمم. وايه المانع ان جه سؤال في الثانيه يجي ثالث؟ ايه المشكله؟ او تسالها حتى شخص. The maximal ventricular pressure occurs during any phase of the cardiac cycle. ما هو بالعقل انا قلت لك في المرحله دي بيعلى ل 90. هل السيستوليك بلاد بريشر في الفنتركل بيبقى 90 ده؟ يوصل ل 120. بيوصلهم امتى؟ في المرحله اللي بعد دي. المرحله اللي بعد ديت يبقى احنا اتكلمنا على مرحلتين دلوقتي. بصوا يا جماعه انا هكتب المراحل اللي هكتبها هنا عشان نفتكرها. اول مرحله اتكلمنا عنها الاتريال سيستول. ثاني مرحله اتكلمنا عنها مين؟ ايزومتريك كونتراكشن. ثالث مرحله حاجه اسمها ماكسيمم او رابيد ايجكشن فيز. بصوا يا جماعه في بدايه المرحله ديت في الماكسيمم ايجكشن فيز بتستارت ويز اوبننج اوف سيميليونر فالف. خلاص البريشر هنا تعدى هنا،
البريشر في الفنتركل تعدى البريشر في الارتر، فيحصل اوبننج، فيعمل لك انهي صوت في الهارت؟ شاطر، الاوبننج اوف فالف صوت نو ساوند. كلام جميل. طيب لكن خلي بالك هنا الفنتركل كونتراكت هنا ايه؟ ايزو يعني هيحصل ايه؟ السايز يقل، صح؟ فلما السايز يقل يزيد البريشر ولا ما يزيدش؟ بيزيد، بيوصل للماكسيمم بتاعه اثناء المرحله دي. يبقى بيزيد بيوصل للماكسيمم بريشر في انهي مرحله اثناء الماكسيمم ايجكشن فيس؟ بيوصل 120 ملم ميركوري. واضح الكلام ولا صعب؟ كلام جميل. طيب نمشيها خطوه خطوه. الاتريوم في المرحله دي، انت دلوقتي كان الكاف دي كان اليفيتد في المرحله اللي فاتت، بدا يحصل ايجكشن للبلاد، هيقل البريشر هنا ولا ما يقلش؟ في نهايه المرحله دي هيقل البريشر في الفنتركل، وبالتالي هينزل الصمامات اللي هي التراكاسبيد والميترال ينزلوا لتحت ولا لا؟ فيزيد السايز اوف اتريوم ولا لا؟ يبقى الفوليوم بتاع الاتريوم يزيد، صح الكلام؟ طيب اما الفوليوم يزيد ايه رايك؟ نعم؟ بص انا عندي دلوقتي اداه ايه؟ نفخه بالون، خلاص؟ انا جيت هنا وقمت ايه؟ زقتها بايديا من تحت كده، واضح الكلام؟ اما زقتها من تحت ايه اللي حصل؟ قللت السايز او قللت الفوليوم هنا، صح؟ قللت السايز بتاع النفخه دي. سيبك من الفوليوم اللي انا بتكلم على الاتريوم نفسه. الاتريوم دلوقتي انا لما عملت النفخه دي وضغطت عليها كده السايز بتاعها قل ولا بتاع النفخه قل؟ هيزيد البريشر. طب افرض ان انا قمت شايل ايدي هترجع لوضعها، هيزيد الفوليوم عن الوضع اللي انا كنت عامله، صح؟ يا ظالم. طب براحتك، الفوليوم كان اهو، بص كان الفوليوم الاول اهو، انا لما شلت ايدي بقى الفوليوم كله كده، يبقى زاد الفوليوم ولا لا؟ زاد عن المرحله اللي قبلها. ها تاني ادي النفخه قمت انا حاطط ايدي بالشكل ده، الفوليوم هو ده الجزء ده، اما شلت ايدي بقى الجزء ده زياده، بص ده الجزء ده، اما انا شلت ايدي خالص النفخه رجعت للوضع ده زاد، يبقى زاد الفوليوم ككل بتاع الاتريوم ولا لا؟ اما زاد الفوليوم هيقل البريشر، صح ولا لا؟ كلام جميل. طب الفنتركل نفسه بقى، انا دلوقتي لما فتحت الصمامات هنا يبقى اول حاجه الاتريوم سواء ايه؟ سايز او فوليوم او بريشر، والويف هنا بيبقى اكس تنزل الايه؟ البريشر. الفالفز الاول عشان نبقى ماشيين بنفس النمط، ايه دي فالفز تبقى اوبن ولا كلوز؟ في المرحله دي كلوز. مين اللي هيبقى اوبن؟ وده السيل السيميليونر فالفز اوبن از ذا ستارت اوف انهي فيس كاردياك سايكل؟ في الماكسيمم ايجكشن فيز. طيب هل الاوبننج بتاعها هيعمل صوت؟ لا، لكن هيحصل راشنج للبلاد او ايجكشن اوف بلاد، صح ولا لا؟ الدم هيحصل له ضغط فهيعمل فايبريشن او اهتزازات في الوول بتاع الارتريز ولا لا؟ زائد كمان الفنتريكولار كونتراكشن برضه في الفايبريشن ممكن تعمل صوت، بس الاساس هنا الدم اللي هينضخ لان البريشر عالي، فيعمل لك انهي صوت؟ لا الفيرست كومبوننت، بس بقول عليه الليت كومبوننت اوف ذا فيرست ساوند، او يقولوا عليه الماسكولار كومبوننت اوف ذا فيرست ساوند. الفيرست ساوند يا جماعه بيتكون من تو كومبوننت، الكومبوننت الاولاني بقول عليه الفالفولار كومبوننت، والفالفولار نفسه بيتكون من تو كومبوننت اللي هو ايه؟ الميترال والترايكاسبيد، احنا عارفين كده. لكن الماسكولار كومبوننت اللي هو الليت بار اللي بيبقى موجود في انهي مرحله من الكاردياك سايكل؟ اللي بيبقى موجود في الماكسيمم ايجكشن فيز. واضح الكلام؟ طيب بعد كده البريشر جوه الفنتركل، السايز بتاع الفنتركل هيقل لان انا عملت ايه؟ في ايزوتونيك كونتراكشن، صح الكلام؟ البريشر جواه هيبدا يقل، هو كان في البدايه كان عالي، في بدايه المرحله لما حصل تونيك كونتراكشن اللي هو كان وصل لاقصى حاجه، في اخرها هيبدا يقل. واضح الكلام؟ دي يبقى اتكلمنا على كام مرحله كده؟ اتريال سيستول، ايزومتريك كونتراكشن، ماكسيمم ايجكشن، ثم ريديوزد ايجكشن فيز. في الريديوزد ايجكشن فيز انا ضخيت كميه كبيره في الاول، صح؟ فقل البريشر، كان هنا في الاول 120 وهنا 80، قل بقى وليكن بقى 90 مثلا، وهنا ايه؟ او بقى 100 وهنا، او 110 هنا بقى 100. الفرق قرب من بعض ولا لا؟ يعني بدل ما كان 120 80 فرق بريشر عالي، كان ينضخ كميه كبيره. هنا فرق البريشر قل في مرحله الريديوزد ايجكشن فيز، فهينضخ كميه قليله، صح؟
وفي نفس الوقت اثناء الريديوس ايجكشن فيس هيرجع الدم يرتجع لمين؟ للرايت اتريم، يزيد الفينس ريتيرن. ففي مرحله الريديوس ايجكشن فيس هلاقي الرايت اتريال سايز بدا يزيد والرايت اتريال بريشر بدا يزيد ويعمل لي حاجه اسمها الفي ويف في الجاجولار فينس بريشر او جاجولار فينس بريشر ويف. تاني الحته دي هقولها تاني. اثناء الريديوس ايجكشن فيس هلاقي في المرحله ديت بدا يزيد الفينس ريتيرن، بدا الدم يرتجع اكتر. الفينس ريتيرن هيروح للرايت اتريوم فهيزيد الفوليوم بتاعه والسايز بتاعه، وطالما زاد السايز هيزيد البريشر جواه، صح؟ يعمل لك انهي ويف في الجاجولار فينس بالس كيرف؟ الفينس ريتيرن مش بتبدا بفي، يبقى هي في ويف، بوزيتيف ويف اسمها في. يبقى انا عندي 3 ويف بوزيتيف قلناها. الاي اتريال سيستول، السي كاسب اليفيشن في اثناء مين؟ الايزومتريك كونتراكشن، ثم الفي ويف فينس ريتيرن اثناء الريديوس ايجكشن فيس. اساميهم وعلاقتهم بالكاردياك سايكل مهمه. ثم الفالفز اللي هنا مين اللي كلوز ومين اللي اوبن اثناء الريديوس ايجكشن فيس؟ الايلي فالفز كلوز والسيميليونر فالفز ستيل اوبن. واضح الكلام؟ قال لك في مرحله انتقاليه، يعني الحاجات اللي بتحصل فيها يزن حاجات بسيطه جدا لدرجه ان ايه اوقات ما بنقولهاش حتى، اسمها بروتو دايستوليك فيز. بروتو اي ما قبل، الدايستوليك فيز اي المرحله التي تسبق مباشره الدايستول. ديت يعني ايه؟ فيري ماينوت تشينجز اوكير ديورنج ات. جاست لو عرفت الاسم نعمه من عند ربنا. خلاص؟ النقطه اللي بعد كده اللي مهمه جدا حاجه اسمها ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. ايزومتريك ريلاكسيشن فيز عايز اقفل السيمومتري كانت مفتوحه. مين السيمومتري كانت مفتوحه؟ السيميليونر فالف. ستارت باي كلوجر اوف سيميليونر فالف. واضح الكلام؟ دي نقطه مهمه. عشان يقول لك سيميليونر فالف كلوز ات ذا ستارت اوف ذا فولوينج فيس اوف ذا كاردياك سايكل. يبقى انهي فيس؟ ركزوا يا جماعه نمط الاسئله تبقى كده. يبقى في انهي مرحله؟ في الايزومتريك ريلاكسيشن. طب هنا كلوجر لفالف يعمل صوت ولا ما يعملش؟ يعمل. انهي صوت؟ السكند هارت ساوند. وبالتالي لحد دلوقتي سمعنا كم صوت؟ في كم صوت شفناهم؟ 3 اللي هو الفورث ارت ساوند والفيرست والسكند. الفيرست كان 2 كومبوننت. واضح الكلام؟ كلام كويس. النقطه اللي بعد كده، هل الفوليوم اثناء الايزومتريك ريلاكسيشن فيس بيتغير بتاع الفنتركل؟ لا، ده اسمه ايزومتريك، صح؟ لكن البريشر يتغير، يزيد ولا يقل؟ يا ظالم يقل. اسمه ايزومتريك ريلاكسيشن، صح؟ هقلل البص ايزومتريك كونتراكشن يرفع البريشر، ايزومتريك ريلاكسيشن يقلل البريشر. شوفوا العظمه بتاعت ربنا يا جماعه. بصوا انتوا عارفين الاتريال بريشر اقصاها كام؟ النهارده اقول انا بريشر نورمالي 5 ملم نفس. واضح الكلام؟ طب في اخر مرحله وصلنا لها هنا مثلا قول البريشر وليكن 70 في اللتر، ايه رايك؟ ينفع الدم ينزل بالجرام من بريشر 5 ل 70؟ عمره ما ينزل، مش هيتفتح الصمامات دي. شوفوا العظمه بقى بتاعت الخارج، ايه اللي بيحصل؟ يحصل ايه؟ كلوزر اوف سيميليونر فالف، صح؟ يحصل ايزومتريك ريلاكسيشن، فاللي كانت 70 بقى بصفر. بالايزومتريك ريلاكسيشن نزلت للصفر. فدلوقتي بقى من 5 ل0 يفتح الصمام وينزل الدم ولا لا؟ يتفتح في نهايه المرحله دي او في بدايه المرحله اللي بعدها هيتفتح الاي في فالف. يبقى ركزوا في النقطه دي مهمه، ولذلك بقول لك لازم تقارن بين التو فيسز دول. ايزومتريك كونتراكشن ده عايزه ترفع لك البريشر علشان يعدي البريشر اللي في الاورطه والبلمونري، صح؟ عشان تعمل سيستول. اثناء الايزومتريك ريلاكسيشن عايزه تقلل لك البريشر في الفنتركل لصفر علشان تفتح الاي في فالف وينزل الدم بالجرام، صح؟ 70% وناس تقول لك 60% منه بينزل بالايه؟ بالويت بتاعه. المهم يبقى اتكلمنا على الايزومتريك ريلاكسيشن بالظبط فيها ايه؟ تناقضات واختلافات كبيره مع الايزومتريك كونتراكشن، فتذاكر معاها. قلنا بعد الايزومتريك كونتراكشن كان في ماكسيمم ايجكشن. طب ده احنا الدايستول ينفع ايجكشن ولا فيلينج؟ يبقى هنا في ماكسيمم فيلينج فيز. اثناء الماكسيمم فيلينج فيز الصمامات دي هتفتح. انهي صمامات؟ في بدايتها الاي في فالف اوبن. يبقى الاي في فالف ار اوبند از ذا ستارت اوف اني فيس اوف ذا كاردياك سايكل في الماكسيمم فيلينج فيز. وزي ما انتم عارفين الفالف اوبننج يعمل اي صوت؟ ما يعملش.
لكن كان الفينس ريتيرن موجود هنا اهو، الصمامات هتفتح يقوم الدم نازل. راشنج اوف ذيس لارج اماونت اوف بلاد يعمل لي مين؟ انهي صوت؟ الثيرد هارت ساوند. ثيرد هارت ساوند. الفورث يا جماعه هو اول مرحله صح؟ يبقى الثيرد هارت ساوند. فايبريشن اوف اتريا اند راشنج اوف بلاد، الاثنين مع بعض بيعملوا الصوت، بس الاثنين ضعاف، كميه الدم اللي بينزل قليله والاتريا كونتاكشن ضعيفه، الصوت مش بيبقى اسمه زي ما هنقول. الثيرد المين افكت بتاعه الراشنج اوف بلاد انتو ذا فينس، ده الاساس بتاعه الراشنج اوف بلاد، كميه كبيره من الدم وهتنزل بتقلها. واضح الكلام؟ طيب اثناء الماكسيمم فيلنج فيز انهي صمامات مفتوحه؟ وانا شايفين يا جماعه تسلسل الاحداث؟ مين اللي مفتوحين دول؟ الاي في فالف. مين اللي كلوز؟ سيميليونار فالف. طب الدم نزل للفنتركل، الفوليوم يزيد، البريشر سلايتلي انكريز، صح ولا لا؟ واضح الكلام؟ نقوم رايحين للمرحله اللي بعد كده، ريديوزد فيلنج فيز. كان الاول يا جماعه كان الفرق البريشر هنا 5 هنا 0 مع نزوله بقى اقول 1 بقى 2، بقى هنا 4 وهنا 2 مثلا. فرق البريشر قل ولا لا؟ كان الاول 5 0 فالفرق كبير فكان ينزل كميه كبيره. دلوقتي بقى ايه؟ مثلا 3 1 او 3 2، بقى الفرق قليل فالدم اللي ينزل ده اقل، تقول عليها ريديوزد فيلنج فيز. هلاقي الصمامات مين اللي اوبن؟ الاي في فالف. مين اللي كلوز؟ السيميليونار فالف. انهي ساوند يستمع؟ نو ساوند هيرد هير. تو سمرايز، cardiac cycle changes occurring in the heart صح؟ او changes occurring during each beat of the cardiac cycle of the heart. واضح كلمه cardiac cycle cyclic change occurring in each beat. لها فيس الديوريشن زي ما قلت according to the heart rate. خلاص؟ في حاجه اسمها ventricular systole وحاجه اسمها ventricular diastole. الفنتريكولار سيستول الديوريشن بتاعته 3 سكند، 3 من 10 سكند. ده لو ايه؟ لو الهارت ريت 75 بيت بير مينيت. الفنتريكولار دايستول 5 من 10 سكند لو الهارت ريت 75 بيت بير مينيت. يعني الدايستول اطول من السيستول، ودي نعمه من عند ربنا، علشان الدايستول از ذا تايم اوف ريست، تايم اوف فيلينج، تايم اوف نيوتريشن اوف فنتريكل. ودي النقطه اللي هنناقشها اذا كان لنا عمر المحاضره الجايه ان شاء الله، اللي هو ذا ماكسيمال كوروناري بلاد فلو اوكيرز ديورنج السيستول ولا دايستول؟ دايستول صح ولا لا؟ ده هنناقش المره الجايه ان شاء الله. كلام كويس. الفنتريكولار دايستول بنقسمه حاجه اسمها ايرلي دايستول وميد دايستول وليت دايستول. واضح الكلام؟ اللي يهمني جدا ابقى عارف ولو جبت انيميشن لكل الفيسز. بداناها بالاتريال سيستول صح؟ يليها الايزومتريك كونتراكشن فيس، ماكسيمم ايجكشن فيس، ريديوزد ايجكشن فيس، بروتو دايستوليك بعض المراجع الكتاب بعضها يطنشوها، ثم الايزومتريك ريلاكسيشن فيس، ماكسيمم فيلنج فيس، ريديوزد فيلنج فيس صح، وتقوم لافت السايكل الثانيه. النقطه الثانيه في المحاضره اللي احنا ربطناها واحنا بنشرح الهارت ساوند، ساوند ريليتد تو تشينج او ايفنت معين في الهارت. في حاجه اسمها نورمال هارت ساوند وحاجه اسمها ايه؟ اب نورمال هارت ساوند. النورمال هارت ساوند هم مقسمها لحاجتين، لاوديبل هارت ساوند شايفانا ايه؟ اسالك الهارت ساوند بس انا بجمعها كاسكيمه لوحدها. اوديبل هارت ساوند وان اوديبل هارت ساوند. اوديبل بسمعه بالستيثوسكوب بالسماعه، ان اوديبل يبقى انا بعمل له ريكوردنج بالفونوكارديوجرام، فونوكارديوجرام. الاوديبل هارت ساوند اللي هم مين؟ الفيرست والسكند. سام تايمز فير في التشيلدرن او لو سن اثليتيك بيرسون. واضح الكلام؟ الفورث ساوند بيستمع مينلي لو في حاله هارت فيلير، بيستمع في حاجه اسمها جالو بريزم، يعني اكن جري في الحصان. واضح الكلام؟ طيب امال الابنورمال هارت ساوند اللي ممكن اسمعها اللي هي اللي تشينجز في النورمال، ممكن الاقي سترونج فيري سترونج هارت ساوند فيرست او سكند صح، او ماسلز فيرست او سكند، او اللي انتوا بقى قلت عليه اللي اسمه ايه؟ مرمر مش مرمر بس ايه؟ مرمر. المرمر او اللغط في القلب يا جماعه بصوا ده عباره عن ايه؟ له نوعين اساسيين، في حاجه اسمها الفانكشنال ميرمر يعني مش مرض لكن ممكن تكون فيسيولوجيكال كونديشن، وحاجه اسمها اورجانيك ميرمر ده فيه مشكله في الصمام. فانكشنال ميرمر زي حالات سمعتوا عن حاجه اسمها هايبر دايناميك سيركوليشن، يعني واحد عنده سيفير انيميا، في عنده واحده بريجننت، واحده سيفير اكسرسايز، واحد فيفر، كل دول يعمل لك هايبر دايناميك سيركوليشن، السيركوليشن ماشيه بسرعه، فسريان الدم بسرعه يا جماعه بيعمل سيرفيس فلو. واضح الكلام؟ فيعمل لك الصوت اللي بقول عليه الميرمر. الاورجانيك بقى لو فيه كاف بايه؟
في فالف سينوزس او فالف انكومبتنت او ريجير. ممكن يعمل لك حاجه اسمها سيستوليك ميرمر او دايستوليك ميرمر او حاجه اسمها كونتينيوس ميرمر. الامور واضحه ولا صعبه يا جماعه؟ ها الفورس هارت ساوند قلت لك نورمال ما يستمعش، لو استمع يبقى فيه مشكله، مين ممكن تبقى هارت فيلير. ها خلاص درسوا متى يا جماعه؟ ادى الاوديبل ارياز، ادى الفونو كارديوجراف فيرست وسكند وهارت ساوند. خلاص وادي الفيتس اوف كاردياك سايكل بالرسمه بالتغيرات لكل واحده فيهم، يعني كل اللي اتشرح كله هو شرح للرسمه دي. خلاص وفي الاخر خالص ادى السمري واسئله والاجابات بتاعتها. حد عنده اي استفسار يا جماعه؟